السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم إن شاء الله رايحين نقراو la table LN. قبل ما نقراو la table LN لازم يكون عندنا أول حاجة عبارة واستخرجنا منها ال premier و les suivants تاعها. هذه الخطوتين هذو لازم يكونوا باش نقدروا نخدموا la table LNA. Donc في الفيديو اللي فات راني درت ال premier وال suivant تاع العبارات هذو، donc نكملو نخدمو له la table LN. Donc الجدول تاعنا la table LN فيه ال S وال B وال A، وفيه les terminaux تاعنا اللي هو ال A ال plus وال fois وال dollar، يعني هذو اللي راهم في الجدول. ما نديروش غير le l'epsilon، هذا ما نديروش. عندنا ال A وال plus وال fois وال dollar. اول حاجة لازم نعرفوها يا جماعة في la table LL ندمجو غير les premiers، d'accord، ندمجو غير les premiers. Donc اول حاجة نسبقو في ال S. ال S هذه وشنو هو ال premier تاعها؟ هو ال A، d'accord، ال premier تاعها هو ال A. نشوفوا ال A وكتاه جات في العبارات هذو، نشوفوا ال A وكتاه جات. ال A جات في العبارة هذه في S، نشوفوا ال S وكتاه عطات لنا ال A، عطاتها لنا في العبارة هذه، d'accord. نجيو لهنا الجدول نكتبوها S عطات لنا ال A B. Donc est-ce que كاين premier واحد اخر لل S؟ ما كانش. Donc نجيو لل B، عندنا ال A وقتها عطات لنا ال B، عطات لنا ال A، عطاتها لنا في العبارة هذه، d'accord، لانه ال premier تاع ال B، ال premier تاع ال B هو ال premier تاع ال S، هكذا هو ال premier تاع ال S، وال premier تاع ال S وشنو هو؟ هو ال A. Donc على هذيك رانا درنا ال A هنا. Donc ال A جانا في ال B في العبارة هذه. Donc نجيو لل B وال A نكتبو هاد العبارة. الان قال لك ال premier ايضا تاع ال B هو الابسيلون. كي نلقاو الابسيلون واش نديرو؟ نروحو لل suivant، d'accord. كي ما نلقاوش ابسيلون نخدمو direct، نخدمو بال premier ونشوفو العبارة وقتاه جات هنا. ولكن كي نلقاو الابسيلون واش نديرو؟ نروحو لل suivant، نروحو لل suivant، نروحو اش عندنا suivant؟ عندنا ال plus وعندنا ال fois وعندنا الدولار. نروحو البلوس والسويفون، البلوس والفوا والدولار، نديرو B عطات لنا ابسيلون، نديرو B عطات لنا ابسيلون. ال B عطات لنا ابسيلون. D'accord، نروح لل plus وايضا ال fois وايضا الدولار، d'accord. كي نلقاو هنا le premier تاع ال B فيه ابسيلون واش نديرو؟ نروحو مباشرة لل suivant تاع ال B اللي هما ال plus وال fois والدولار. نديرو ال B عطات لنا ابسيلون، ها ال B عطات لنا ابسيلون، درناها في ال plus وال fois والدولار اللي هما les suivants تاع ال B. الان نجيو لل A. ال A واش عندها؟ عندها ال plus. نشوفوا ال plus هذه وقتاه جات؟ جات في ال A عطاتنا plus، جات في العبارة هذه. Donc نجيو لل plus نديرو A عطاتنا ال plus، d'accord. وايضا عندنا ال fois، عندها في ال premier تاعها عندنا le fois. واش نديرو؟ نشوفو ال fois وقتاه جات؟ جات في ال A عطاتنا ال fois، ال A عطاتنا le fois. D'accord، شفنا باللي ال A عطاتنا ال plus في العبارة هذه، A عطاتنا ال plus، وال A وقتها عطاتنا ال fois، عطاتها لنا كي جات ال A عطاتنا ال fois، d'accord. هكذا نكونوا كملنا la table LN. ان شاء الله نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وشكرا.